أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في برنامجكم الوطني المميز، برنامج رواد الأعمال. وكما عودناكم في كل يوم أن نستضيف رجلا جديد وقصة نجاح جديدة. ومن زاوية رجال الأعمال الأكثر تميز والأكثر كفاءة، رحبوا معي بالأستاذ محمد تركي، مالك ومؤسس معارض ملك الصحراء لتجارة السيارات. بالبداية أسعد الله أوقاتك أستاذ وأوقاتك إن محمد. شاء الله وأوقاتكم وتشريف بحضوركم كلكم في يا أهلا قلبي. بحضرتك، أهلا وسهلا. نورتنا. نوركم. يسعدك. يا أهلا وسهلا. نتشكرك على إطلالتك الرائعة والمميزة اليوم. الله الله يخليك يا رب، انتوا بنورنا. أستاذ محمد، اتفضل. بالبداية بدنا نعرف ونعرف السادة المشاهدين من هو الأستاذ محمد تركي، ومتى كانت انطلاقتك في مجال الأعمال بشكل كامل وفي مجال تجارة السيارات بشكل خاص في سلطنة عمان. في سلطنة عمان أنا بدأت من 23 سنة جميل. مجال السيارات، وبدأنا نقوم والحمد لله قمنا ووصلنا للمرحلة دي، وفتحنا انفيست في قلب عمان وفي قلب الإمارات حاليا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله أستاذ محمد، لكم باع طويل في المجال. طبعا وعندنا اكسبيرينس عالي، لأن احنا أصلا كنا في لندن شغالين برضه في مجال السيارات، ما شاء فجينا الله. هنا قلنا في ذا جالف برضه هنعمل اي انتاج حلو، حاجه جميله ان شاء الله. ما شاء الله والحمد عليكم. لله برضه البلد جميله وساعدتنا في حته زي كده. أستاذ محمد، بتخبرني أكثر اليوم عن معارض ملك الصحراء في سلطنة عمان وعن الخدمات اللي بتقدموها لعملائكم في سلطنة عمان تحديدا. هو احنا كده كده في المجال الحمد لله مشهورين جدا، وبس احنا عندنا حاجه اسمها سيرفيس افتر سيل، يعني احنا بعد البيع خدمة عندنا بعد البيع. خدمه. جميل. يعني ما بنسيبش الكاستمر مثلا يبقى عايز حاجه غير كده وكده، بنعمل له اقل ريت في قلب التمويلات وعروض التمويلات، وبرضه بنساعد الكاستمر في حاجات كتير. جميل. آه. مختصين في مجال معين او في نوع معين لا او في براند معين لا او في تصنيع معين؟ جنرال كل حاجه، جميع السيارات، كله من اغلى شيء لارخص شيء. جميل. لازم يكون مع السوق. لكم مثلا خط في التصدير الاستيراد عفوا؟ طبعا عندنا خطوط من كندا ومن امريكا ومن الامارات، برضه بنعمل تصدير. احنا عندنا تصدير لمصر. جميل. طبعا في حضرتك لو تسمع مصر وسوريا، بنبعت لمصر وسوريا بالتصدير. أستاذ محمد، يعني لو وصلتوا لهيك نجاح وسمعة طيبة واسم لامع وبراق، لابد من وجود ميزات بتميزكم عن غيركم اليوم في ظل هاي المنافسة الشديدة. هو بالنسبة للمصداقية بتاعت العميل، لازم يكون معانا مصداقية للعميل. الشغل بتاعه اللي هو بيطلبه لازم انا اديله مثلا الافضل ليه. يعني انا لو شايف هو اختار شيء وانا مش شايف اللي هو مش هيعجبني الشيء ده او مش لمصلحته، انا عندي اكسبيرينس، هو يمكن ما يكونش عنده اكسبيرينس، فلازم اديله من عندي برضو المصداقيه اللي هو يبقى واثق فيا. وثق تماما العميل اللي بيجي من عندي لازم بيرجع تاني. جميل. فالفحص المصداقيه اللي هو بياخد السياره لازم يفحصها ويشوفها، والكلام ده برضو بيدي الامان بلس المعاملات التمويل، فبرضه بجيب له اقل ريت في قلب السوق. يا سلام. في ناس مثلا بتيجي تقول لك انا عايز 10 سنوات، انا شايف مثلا 10 سنوات بالنسبه له يضره، فلا انا بجيب له مثلا ال7 سنوات وال6 سنوات واقنعه، لان لو عملنا الفرق بقنعه وهو برضه ليه حسن الاختيار. جميل. طبعا ده بيريح العميل. انا ممكن كبايع ببيع السياره وخلاص راح، لكن لا، ببقى اكون متابع معاه وبشوف له افضل شيء بشتغل معاه فيه. جميل جدا. متشكركم على هاي الميزات اهلا وسهلا. اللي بيمتاز فيها اليوم معرض ملك الصحراء عن غيره من الشركات والمعارض في سلطنة عمان. يا اهلا وسهلا. أستاذ محمد، يعني لكل رجل ناجح في مجاله ولكل رجل شغوف وطموح مثل حضرتك اليوم، ما شاء الله الله حضرتك يخليك يا رب. يعني صاحب خبرة طويلة وصاحب باع طويل أيضا الله في يخليك. المجال، لابد من وجود خطة استراتيجية ورؤية مستقبلية لحضرتك قادمة. حدثنا عنها بما يتناسب أيضا مع رؤية سلطنة عمان في 2040. والله احنا بنعمل خطة اللي احنا دلوقتي بنبدأ نشتغل في منظمة سيرفيس كامل، يعني بيع في معارض، وبنفتح حاجة اسمها نظام سيرفيس ده بيوافق ده، وده بعمل حاجة اسمها نظام كوبون، يعني بياخد من عندي السيارة ممكن لمدة سنة مثلا بيعمل سيرفيس في قلب المركز صيانة. وبرضه بلس غير كده وكده بنعمل حاجة اسمها سبير بارت فور كار، اللي هو قطع غيار السيارات، برضو ده بيوفق مع ده. بلس بنعمل حاجه اسمها تمويل داخلي لحاجات بسيطه،
جميل. فطبعا دي قصه، احنا النهارده في معظم الناس دلوقتي بتيجي تعمل معاملات، المعاملات مرفوضه من قبل شركات التمويل، فبضطر ان انا بعمل له حاجه اسمها تمويل داخلي بس على بسيط يعني. جميل. يعني على قد ما بقدر بحاول اساعد الكاستمر على قد ما بقدر. أستاذ محمد، اليوم بدنا نستفيد من خبرتك الكافية والرائعة في مجال السيارات، والخبرة الطويلة اللي حضرتك تمتلكها وبتمتاز فيها، وبدنا نوجه نصيحة للمستهلك ولعملائكم اليوم تحديدا باختيارهم السليم واختيارهم الصحيح. شو بتنصحهم اليوم؟ شو بتوجههم؟ والله بخليهم، انا في حاجه لازم انصح بيها العميل، ياخد الحاجه اللي هو مثلا معجب بيها او يعرف يسيطر عليها كمصاريف او سيرفيس او حاجه زي كده. جميل. لان النهارده بشوف حاجات غريبه جدا، واحد بيكون مثلا الليميت بتاعه معدي الليميت بتاعه، بياخد سعر اعلى، فيجي النهارده عشان يعمل سبير كارت للسياره، سبير بارت عفوا، يلاقي الاماونت بتاعها عالي فما بيقدرش يصرف عليها، فالسياره بتفضل واقفه. فانا لا، انا حته الليميت بتاعه المصاريف او السياره، ياخد السياره يمشي بيها وقت المقدره، بياخد باعلى منها، مفيش اي مشكله. جميل. بلس اني برضو النهارده ملاحظ حاجه في قلب السوق، اللي انا ممكن اخش شركات تمويل امول وحاجات زي كده، لكن ما ينفعش اقساط، وده ما ينفعش. فانا النهارده اخد اللي يناسبني من ناحيه السبير بارت والاستخدام، واللي كان السياره هيفي ديوتي ولا سوفت يوز، لازم اكون عارف انا بستخدم ايه. جميل. وقطع غيار ليها قطع غيار، ليها سبير بارت، مالهاش سبير بارت، ايه المتوفر ليه، هو ده المفروض العميل يعمله. جميل. اما انا بدي النصيحه، جميل جدا. وعلى المشتري هو اللي بيختار بعدها حاجه طبعا. نتشكرك على هاي النصيحة الرائعة الله وعلى يخليك. المعلومات يعني الثمينة والقيمة اللي زودتنا فيها خلال هذا اللقاء الله يخليك. الممتع. الله يخليك. نتمنى لك إن شاء الله دائما النجاح والتوفيق والتميز الله يخليك. والمضي في هذا المجال أستاذ الله محمد، يخليك. وغيره من المجالات. خبرتنا أنه حضرتك يعني اليوم يعني عندك العديد من عندنا الشركات عندنا والبزنس شركات يعني. تانية، وعندنا بزنس تاني خالص، بس جميل. احنا موضوع السيارات هي مش بروفيت عندنا، ولكن هي يعني غاية، او احنا بنحب غاية، او مثلا احنا بنحب السيارات. جميل. فانا داخل في مجال السيارات بس مش بروفيت، مش شغال فيها بروفيت، مش جميل. شغال عامله لي بروفيت يعني دخله هواية. هواية. أيوة غاوي. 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 جميل. نتمنى لك ان شاء الله دائما التوفيق يا هلا في يعني جميع المجالات، يا وان شاء الله هلا. بنشوفكم بالقمه وبالعالميه الله باذن الله. يخليك يا رب. استاذ محمد، قبل ما ننهي لقائنا اليوم بدنا تخبرنا وين موقعكم في سلطنه عمان اليوم، ملك الصحراء. المعامله الشماليه، جنب بيت البركه. اعزائي المشاهدين، بالاضافه الى ارقام التواصل ومواقع التواصل الاجتماعي اسفل الشاشه. الى هنا وننهي حلقتنا لهذا الاسبوع مع الاستاذ الكريم محمد التركي من معارض ملك الصحراء لتجاره السيارات. انتظرونا كل جمعه وسبت في قناتكم صوت الخليج وABC الخليجيه. دمتم جميعا بخير ودمتم جميعا سالمين.